طريقة القادرية البوديسية. جئت من غامبيا لأشارك في خدمة المولد النبي الشريف التي تقام بمدينة مداق على رعاسة فضيلة الشيخ رئيس أو شيخ طريقة القادرية البوديسية سيدي الهادي معاذ. ونحن الحمد لله رب العالمين حينما تعارفنا مع هذا الشيخ وعقدنا عنه الورد القادرية وجدنا كثيرا من التغييرات في حياتنا الدينية الصوفية، وهو من المشايخ الذين نستطيع أن نفتخر بهم لما يقوم به من كلمة الإسلام ونشر الطريقة القادرية في أنحاء العالم، لأن هذه الطريقة طريقة خير وطريقة بركة. لكن المسلم الحقيقي هو الذي يحب للناس ما يحب لنفسه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب ما يحب لأخيه. ولذلك حينما رأينا الشيخ يقدم الترهيب والدعوات إلى المسلمين من أنحاء ربوع العالم ليشاركوا معه في هذه الفعاليات الدينية الصوفية وفي خدمة المولد النبوي الشريف في مملكة المغربية التي تسوده الجلالة الملك محمد السادس، ونحن نفتخر بكليهما، لأن العلماء لا يستطيعون أن يقوموا لنشر الدعوة الإسلامية والتصوف إلا بمساعدة من الحكومة. أنا أحد المشاركين في الفعاليات الجارية بزاوية مولاي الشيخ معاذ القادري بمداق في المملكة المغربية. دعيت من نيجيريا وكنت أحد أعضاء الوفد الذي يتكون من 7 أفراد. دعينا إلى المشاركة في هذه الفعالية، وفي الحقيقة سعدنا كثيرا بهذه المناسبة من الناحية الأكاديمية ومن الناحية الروحية كذلك. أنا شخصيا لي زيارتي سابقة إلى دولة المغرب، هذه هي زيارتي الخامسة، وأعتقد أنني لا أجامل إذا قلت إن هذه المناسبة هي أسعد مناسبة حضرتها في هذه الدولة الميتاء. أسأل الله سبحانه وتعالى لمولانا الملك محمد السادس مزيدا من الصحة والعافية، ولدولة المغرب مزيدا من الأمن والاستقرار. نحن من أفريقيا حقيقة الذي شاع عندنا سابقا أن المغرب هي الطريقة التيجانية. أنا شخصيا ما كنت أعرف أن الطريقة القادرية موجودة في المغرب أيضا إلا عن طريق هذه المناسبة، وتعرفت على أمور كثيرة عن الطريقة القادرية البوذية والأجواء الإيمانية والطرق التربوية الموجودة هنا. في الحقيقة تجربة ثرية سننقلها إلى بلداننا، واستفدنا كذلك من طبعا المغرب معروف أنه الدولة التي انطلقت منها معظم الحركات الصوفية في غرب أفريقيا. التجربة التي نلناها هنا نحن سننقلها إلى إخواننا لنحافظ على الإيجابيات الكثيرة التي لاحظناها عن التصوف هنا. أسأل الله سبحانه وتعالى للمنظمين مزيد التوفيق والنجاح. سعيد جدا أن أتواجد في هذا الملتقى مجالس الأنوار التي تنظم الطريقة القادرية البوتشيشية بسماحة الشيخ معاذ حفظه الله، التي تهتم بطبيعة الحال بإحياء هذه الذكرى النبوية، ذكرى مولد الرسول صلى الله عليه وسلم، في إطار من الجانب الروحاني بشكل يسهم ويبين مدى البناء والاهتمام المغاربة بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم وتمسكهم بالتصوف السني وفق المذهب المالكي والعقيدة الأشعرية، التي جعلت منها مدرسة مغربية حقيقية. ولعل هذا كان جوهر المداخلة التي ساهمت بها في هذا الملتقى المتمحورة حول الطرق الصوفية وإشعاعها بإفريقيا،
الطريقة التيجانية نموذجا إلى جانب الطرق الصوفية الأخرى، وكانت إلى جانب على رأسها الطريقة القادرية، الطريقة التيجانية التي ساهمت بشكل كبير جدا في هذا الامتداد الروحي المغربي في دول إفريقيا جنوب الصحراء، بالإضافة إلى خلق نوع من الدبلوماسية الروحية التي يمكن القول ابتدعها ابتكرها أمير المؤمنين محمد السادس حفظه الله ورعاه في إطار هذا الانفتاح نحو إفريقيا وامتداد الجسور. وهي في الحقيقة ما هي إلا إحياء لتاريخ نشر الإسلام المنطلق من المغرب الأقصى نحو دول إفريقيا جنوب الصحراء، وفق عدد من العلماء والشيوخ الذين ساهموا بشكل كبير. الدليل على ذلك هو أننا نجد اليوم أن هذا الامتداد الروحي والامتداد الصوفي المغربي بدول إفريقيا جنوب الصحراء لدليل على وجود مجموعة من المريدين والأتباع لهذه الزاوية ولهذه الطريقة القادرية البوتشيشية في حوض نهر النيجر، بل يمكن القول في بلاد السودان الغربي بالمفهوم التاريخي.